السلام عليكم. لاباس. لاباس. شحال كتبيع في الدجاج؟ 32 الف. ها؟ 32. اوه طلع. اه. 27 هي، ما فهمتش. 27 البولار. ها؟ الشارف. الشارف. هذا ايه 27. مالا كاين الشارف وكاين الطري. ايه هذا في عمره 60 يوم وهذا في عمره 7 شهور. اسمها بلا date. بلا date ايه. شحال تجي؟ شوف شحال تجي هذه à peu près. جبت 93000. والله ما سمعتك. 93000 جبت. روح حط. صار راكم تزيدوا به يا صاحبي. اضرب على القبلة، اضرب على القبلة. قبله. قبله مين؟ ها؟ قبله مين؟ هاي هاكا ايه. هاكا قبله. بصح ما سميتش. هو سميت. إيه بصح سمع يا صاحبي، كاين اللي ما كيسموش. ها؟ اه؟ كاين اللي ما كيسميوه. باذن الله. ها؟ سمي وصلي. الله يبارك. والحمد لله يا ربي. شحال باش تموت؟ واحد زوج دقايق ولا. شحال قلت لي جات هذه؟ 95000. استنى بالك نديرو وحده صغيرة خير. ما صبرتش. ولا هذيك لا ماشي للبيع. صغيرة بزاف هذيك ماشي تاع البيع. شوف هذه شحال تجي. هذه جاب 60000. بالك نديد هذه خير. تدي هذه وهذه ما تديهاش. ها؟ هذه ذبحتها. او هذا وين تفكرت بلي نشري حتى ال dessert، هاي كيفاه. صح هذه ذبحتها يا خالو. ايوا كي ذبحتها حتى شي ومن بعد شكون اللي يديها عليا؟ كاين. ما كاينش اللي يديها عليا. 30000 la différence بين هذه. 30000 30000 خسرني في 30000. ماشي نخسرك، لا اللي خسر مؤمن بصح. ايه وهذه راه تخسرني ب 90000 هكذا ماشي. اجا كيما راكم وراكم تغليو والله العظيم تجبدوا الماء. دير لي هذه. دير لي وهذه. ديها انا ما باليش ولا. حط لي هذه خير. وهذه خالو هذه راني ذبحتها. normal عادي يا اخي، كاين اللي ما كاينش اللي يشريها عليك. كاين انا اعطيني هذيك. يا ودي ما نعطيكش هذيك. كيف ندير لها هذيك؟ ها؟ وهذيك كيف ندير لها؟ والله غير قلت لك وندم سوا ذبح لي هذيك. صح هذيك هذه ماتت. ها؟ هذه ماتت. وكي ماتت واش ندير لها انا؟ بصح انت قلت لي تسرعت ذبح لي هذيك. سرعت. ما نبيعلكش كاع. ها؟ ما نبيعلكش. انت كيف هذه انا ذبحتها كلش ما كاينش شكون يديها عليا. والله ما كاين. الو واش راكم؟ ها؟ واش بيه؟ يا ودي زدت له هذه ب 90000 وقال لي اذبحها وكذا ومنها، ومن بعد شاف واحدة تاع 60000 قال لي ما نديش هذه ندي الاخرى. ودوك انت راك تشكي للناس كاع. ماشي نشكي للناس، هذا شريكي. كيفاش شريك هذا؟ شريكي في المحل. كيفاش شريكي؟ واش بيه؟ ها؟ ما تشكي حتى لا واحد اخويا. انا بدراهمي خويا، انا بدراهمي، انا بدراهمي. اصبر دقيقة. يا اخي قلت لي ديها. ولا كيفاه؟ خلي السيد يخدم على راسه. روح حبيبنا معليش. يا خويا كيف نروح هذا؟ نقول لك خويا. ايه راه من بعد. انت ما لقيتكش انا، اللي لقيته هو. ها؟ ومن بعد البومبا تاع l'essence. ها يا حبيبي تهلا فيها. لا غير حط لي دجاجه. حط له دجاجته، باش محبوب كان هاد لحمه. اعطيني دجاجتي. لا اعطيني دجاجتي. الناس بدايل قدام. خلاص اعطيني دجاجتي ما ديرلكش. ايه وش بيك انت؟ وش بيك تعيط؟ خويا اعطي له دخلك روح. على روحه. هو دوك يجي هنا يخلصوه يحسب له كاع ناقصه. روح حبيبنا معليش. روح نوليو في حاجة واحدة اخرى. خلاص حط لي دجاجتي. والله العظيم ما نوليوش للعون. حط لي دجاجتي وروح. دجاجتو خويا كيف هذا الروح؟ اسمح لي. اعطيني نديها دارنا اعطيها. معليش. لا لا غير اعطيني. لا لا غير اعطيني دجاجه. يا ودي اعطيني دجاجه. يا ودي اعطيني دجاجتي. اعطيني دجاجتي. اطلق. معليش حنفهمك، حتخلصوا فيها. ما نخلصوش. كيف تديها باطل؟ وين راه المشكل؟ شكون؟ تاكلي دجاجة، تاكلي دجاجة. اطلق الدجاجة، اطلق الدجاجة، يطلق الدجاجة. يا سبحان انا الله. ما نعطيهالوش، انا نفرح. ومن بعد كي 100000. كيف 200 من بعد journée تاعي 200؟ Normal، عادي. كيف نخدم باطل؟ عطلك أخويا. يا ودي يعطيني دجاجه. تسنيش، الله يحفظك. يعطيني دجاجه. ما نمدش. كيف ما تمدش؟ كنت جيت ليا بالمليحه نعطيك 10 دجاجات، مانيش طماع انايا، فهمني؟ نضرب المليحة. يروح جيت بالمليحه ما عنديش، اعطيني دجاجه نعطيك 10 دجاجات. غير روح روح اديها وروح روح، مانيش نشوفك، روح بلا سماح. والله بلا سماح، غير من قلبي بلا سماح. والدجاج هذا دوكا نذبحو كاع ونصدقو. انت تاع خير. ايه، وهذه بلا سماح. لا. مانيش تاع خير انا. روح روح روح، غير اديها وروح، خاش نحيها لك، اديها وروح. الله يحفظك. يا ودي بلا سماح، غير روح. لا لا، والله قول لي ماني سمح. سامح لا لك. لا لا لا، قول. والله ماني سامح لك. الله يحفظك، تعيش تعيش، ما نقدرش اطلقني. ناكل حاجة بلا اطلقني. سماح. يا طلقني. الله يحفظك، دقيقة. انا ضربه. والله غير دقيقة، والله غير دقيقة نهضروا، ها روح دقيقة. يا ودي قدامك. روح اعطيني. ماشي، انا كنت يدي عليه ولا خلاص. شايف الكاميرا المخفية. ما عقلش بلي الجيجلي، قول والله ما عقل، قول والله ما عقل. والله ما قاسم. فطوركم وصحة رمضانكم وبارك الله فيك. ما تزعفوش ما علينا. تزعفوش علينا. الله يبارك فيك خويا، هيا ميرسي حبيبي. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا مخفية.